السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المتابعين الأعزاء، تحياتي لكم، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو جديد في موضوع جديد، في واحد جوج مواضيع الإخوان والأخوات اللي مهمين اللي تيتبعوها المتابعين تيبغيو يعرفوا شنو كاين، واش هاد الهضور بصح، واش هادشي كاين، واش هادشي ما كاينش. بزاف د الأمور اللي كتخرج واللي كيخرجوها قنوات. متابع اخر تيقول لك بلا هادشي بصح، متابع اخر تيقول لك لا ماشي بصح، كل واحد شنو تيقول. فجينا لكم بهذا الفيديو باش نعطيكم واحد المعطيات اللي حقيقية واللي من المصدر المتابعين، من المصدر. هاد الهضرة اللي غادي نقولوا بخصوص الوليدات وهذا الشيء هذا، الوليدات راهم بلا ما نبقاو كي تنقولوا نبقاو نديروا شي بحال دوك القنوات ديك خزعبلات. الوليدات يونس ووليدات سميرة راهم وليداتهم بجوج، واي وليدات كيبغيهم الاب ديالهم وكتبغيهم الام ديالهم، ما كاينش اللي غيبغيهم اكثر من الام ومن الاب. باش نكونوا واقعيين بلا ما نبقاو نديروا داك فهمتي هادشي اللي كيديروا القنوات، ولكن غنهضروا على هذا الموضوع بخصوص هاد الاشياء اللي كيقولوا اصحاب القنوات: كسوه العيد، ناري ما جاب لهمش كسوه العيد، ناري ما شرا لهمش، ناري ما فطرهمش في العواشر، ناري ناري. غنهضروا على هذا الموضوع، ولكن قبل من هادشي كامل بغينا نهضروا ونحلوا. لذلك كنطلب من المتابعين العزاز ديالنا، المتابعين اللي تيبغيو كلمات حق، اللي تيبغيو المعقول، اللي تيبغيو الهضرة المعقول، خليونا من ديك الهضرة ديال كاين شي واحد يدخل تيقول لك احكا صاحبك ما صاحبك. شوف هاد الهضور فيهم لا صاحبي لا ماشي صاحبي. هاد الهضور تنهضروا حنا حقانيا، انا تنهضر بداك الشيء اللي تيبان لي واللي تنشوف واللي تنعرفو على صواب. كاين فيها لا صاحبي ولا صاحبتي ولا الاخر ولا الاخرى، كاينش هادشي فيه صاحبي ولا صاحبتي، فيه داك الشيء اللي كنشوف من المنظور الخاص ديالي انا ومن الرؤية ديال المعقول والحق ديالي. هادشي اللي كاين المتابعين. تنتمنى منكم المتابعين ما تبخلوش علينا باللايكات ديالكم، بالتعليق ديالكم، باش الفيديو يوصل لاكبر عدد ممكن، باش الناس تعرف شنو كاين والحقيقة ديال هذا الشيء هذا ديال ما تيصرفش، ما تيعطيش، ما تيديش، ما تيديرش لولادو، ما تيديرش على ولادو، ما تيعطيش لولادو، ما شرا لهمش حوايج العيد، ما شرا لهمش مصروف رمضان، ما شرا لهمش، ما شرا لهمش. غنوضحوا بزاف د الحاجات، ولكن قبل ما نوضحوها كاين واحد الحاجة اللي حيراتني انا وغتكون حيرات بزاف ديال الناس منكم، هي هاد عائشة اللي دابا عاد كي تنقولوا كاملاش واقيلا حتى 4 شهور باش عاد خطبات وتزوجات بهذا السيد هذا. عاد كيف اللي شفت انا مجموعة القنوات اللي ما غنقولوش حنا الصديقة ديال الطليقه ولا، شوف حنا ماشي بحال هاد القنوات دابا اللي هما خصهم غير ينهشوا في واحد، لا حنا ما نهشوش في هاد السيدة نقولوا هي اللي كتحرضهم ولا لا، ما نقولوش هاد الشيء هذا. اللي كانوا اصدقاء ديالها وكانوا مقربين منها وكانوا بزاف، فهمتي، هاد القنوات هادو اللي شناهم تيردوا وتيحاولوا انهم يصطنعوا واحد الحاجة اللي ما كايناش، ديال ان هاد السيدة هذه اللي ما عندها دراية، ما عندها علاقة بهذا الشيء، ما عندها حتى شي حاجة، تيبغيو يردوها للمتابع وفي نظر المتابع باش يخيبوا الصورة ديالتها ويخيبوا كي تنقولوا الحب ديال الناس ليها. اننا تنشوفوها غير مؤخرا عاد بانت وعاد فهمتي عاد بات مع هاد الناس هادو، عاد تزوجات على سنة الله ورسوله، ماشي دارت شي حاجة ديال العيب ولا الحرام. السيد طلق، تزوجات به على سنة الله ورسوله حلالا طيبة، ودارت واحد المتابع ديالها والناس حبوها والناس فهمتي. ولكن هاد القنوات تنشوفوهم وبعد المتابع الله يهديه، باقي القنوات راه تيقلبوا غير على الفلوس، يعني الادسنس باش نكونوا واقعيين. ولكن كل واحد كيفاش تيقلب، راه كاين تيقلب على شي حاجة حلال طيبة، كاين شي واحد تيقلب عليها بالحرام. تنشوفوا هاد القنوات ولاو باغيين يوسخوا لها الصورة ديالتها باي حاجة، ولاو تيبينوها بلي انها هي هاد السيدة اللي ما عندها حتى علاقة بهذا الموضوع، لا ديال الوليدات لا ديال حتى شي حاجة، تيوليو تيبينوها للمتابع بلي هي اللي كتحرض وهي اللي كتحبس وهي اللي ما كتخليش داك الاب يعطي ولا يشري حوايج العيد. قبل ما ندخلوا لهذا الشيء ديال حوايج العيد، دابا هي تنهضروا على الزوجة، هي كتحرضو وما كتخليش وكتمنعو باش انه يعطي لوليداتو باش يدي لوليداتو. شوفوا على افكار عند هاد الناس المتابعين، شوفوا على افكار عند هاد القنوات، شوفوا هاد القنوات اللي بداو واحد الحاجة خص المتابع لا اللي معاهم ولا اللي ضدهم يعرفوها ويديروها في دماغهم. هاد القنوات باش نكونوا واقعيين راه بيهم لا حكا البنيتات لا الولياد لا الوليدات لا حتى شي حاجة. اقسم برب بالله، شوف رمضان راه احنا صايمين والصيام فمنا، اقسم بالله العلي العظيم، اقسم بالله العلي العظيم هادو ما عندهم الغاية في شي وليدات وما عندهم الغاية في شي واحد. وكان عندهم الغاية في وليدات ولا كذا، راه وليدات مساكن ياما وليدات ما لاقيينش كاع ما ياكلوا باش يبقاو اصل راه كساتهم فلانه، ولاد فلانه وكساتهم، فهمتي. شوف هاد تيشوفوا ديك الورقة الرابحة كيتبعوها ويهضروا عليها ويناقشوها ويبغيو يجبدوا منها الادسنس. ما عندهم لا غرض في وليدات ولا في الام ولا في الاب ولا حتى في شي حاجة، الغرض ديالهم هو في الفيديوهات. كنشوف تيبقى فيا المتابع اللي مسكين، داك شي متابع. اللي تيبقى يقول لهم برافو عليكم، كتنصروا الاولاد، كتنصروا الام المظلومه، برافو عليكم، حنا متبعينكم على هذا الشيء. يا ودي يا الشريفة ويا الاخت، راه هادو ما تينصروا، ما يضروا الا ما ضروك ما ينفعوك، راه ما تينفعوش كاع. هادو راه عندهم غرض ديالهم، راه عندهم غرض ديالهم، راه ما عندهم حتى شي حاجة اخرى. ها حنا دابا كي تنشوفوا منين سالاو سالاو ما بقى ما يدار، هما رجعوا عاوتاني لهاد عائشه، حكا هي اللي كتحرض، هي اللي كدير. والسيدة عاد جات 4 شهور ما جاتش، نقولوا لها عاد دارت وما عاد كاملاش حتى 10 ايام دابا باش معاهم في الدار، تحرض وغدير وغدير. وشهادة حق ان هاد السيدة هادي والله العلي العظيم ما غتحرض، ما مسكينه، ما غتقول، ما غدير حتى شي حاجه، فهمتي؟ انا ما باغيش ندخل بزاف ديال التفاصيل لان كي تنقول كل حاجة عندها الوقت ديالها، ولكن راه هادشي ما كاينش المتابعين، راه ديال الكذوب في الكذوب في الكذوب في الكذوب، راه لا حول ولا قوة الا بالله. المهم ندوزو من هذا الموضوع ونمشيو للقضية ديال المخسور. المخسور ما صرفش على ولادو، المخسور ما عطاش لولادو، المخسور ما شراش كسوة العيد، المخسور ما داش القفة رمضان، المخسور. اجيو المتابعين، حنا ما نهضروش على القنوات، المتابعين دابا تيوهموا بهادشي. شوف، انا حاجة وحده اللي كنعرف ان المراة من كتطلق هي والراجل، ياك كيخرج لها القانون واحد النفقه، واحد النفقه. هادشي اللي خرج لهاد القانون، خرج لهاد الوليدات واحد النفقه، ياك واحد النفقة اللي حنا ما غنقولوش كبيرة ولا قليله ولا كذا. المهم راه هو ملي كيوصل واحد ال montant ديال اللي غادي 5000 درهم، 5000 درهم راه كتعيش بها اسره، كتعيش بها بكراتها وبكلشي ديالها، راه ما ساهلاش، ياك؟ فراه هاد الراجل هذا الا ما داش كسوة العيد ولا ما داش كاع ولا ما داش، واخا كاينين امور اللي خلف الكواليس المتابعين، كل واحد عنده شي حاجة اللي كتمنعو من شي حاجه، باش نكونوا واقعيين، كل واحد تيخاف من شي حاجة اللي كيخاف، بلا ما نبقاو ندخلوا في بزاف ديال التفاصيل. المهم ما عليناش. اما باش يجيو يبقاو يوهموكم هاد القنوات حكا راه ما كيديرش، راه ما كيديرش، راه السيد عنده نفقه ديالته مقيده عليه. شتي اللي تيقولك راه ما تيخلصهاش ولا ما تيعطيهاش، الا ما عطاهاش مازال ما نفذات عليه. مين تنفذ عليه السيدة راه كتجمع، هي راه كتجي وتتجمع حتى تقبطها مجموعه، راه كتجيها واعره. باش نكونوا واقعيين، علاش الا كاع هاد السيد ما بغاش يدي ولا ما بغاش يعطي كاع، خليو كاع حنايا الامور اللي ما بغيناش نهضروا فيها ولا نبقاو نناقشوها ونجبدوا بزاف ديال الخبايا، ما نجبدوش داكشي. الا بغى هاد السيد ما بغاش اسيدي يعطيه، علاش؟ واش واحد يعطي 5000 درهم تقريبا ولا زايدة ولا ما عقلتش بالضبط في الشهر، ويزيد الا ما بغاش يزيد يشري هو هاد الكسوة، راه صافي، راه 5000 درهم راه فيها الكسوة وفيها كلشي وفيها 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 وفيها. واش كاين المتابعين ولا لا؟ ما يبقاوش بنادم يوهم الناس ويبقى يضحك على الناس ويبقى لا وتبقاو ديروا كدا. زعما شوف، حنا كاملين مع الوليدات، كون الله نبغيو داك الوليدات نشوفوهم في احسن حال، ونبغيو نشوفوهم مع الام ديالهم بخير، نبغيو نشوفوهم مع الاب ديالهم بخير، ولكن ما نبغيوش نقزوا على الموجه باش نبقاو باش كي تنقولوا نطلعوا المشاهده، باش نحاربوا. راه حتى نحاربوهم، ملي تنبقاو نديرو هكا تنحاربوا دوك الاولاد، ماشي تديروا لهم زعما مزيان ملي كتبقاو ديروا لهم ديك الطريقه. لا حول ولا قوة الا بالله. راه رمضان زعما ولا عواشر، وسبحان الله انتم في العواشر وفي هذا رمضان حتى تجهلوا وكتزيدوا تجهلوا. الله يسترنا، الله يحفظ. هذا ما كان المتابعين، تحياتي لكم ومع السلامة والى اللقاء الى فيديو مقبل ان شاء الله.